Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. معكم جاد جيمر في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نديرو un petit tuto sur Dream League 2020. غادي نكتشفوا كيفاش كتلعب وكيفاش نقدروا نهاكيوها باش نقدروا نربحوا بزاف ديال المجوهرات والفلوس. وما تنساوش تابوناو معنا في القناه ديالي جاد جيمر. هانتوما كما كتشوفوا اللعبه عطاوني $1000. دابا غادي نمشيو نهاكيوها باش تولي عندنا الفرقه تاع الوداد، اتلتيك وداد كازابلانكا. هانتوما كما كتشوفوا ندخلوا زي ارشيف. هذا ابليكاسيون اللي ضروري خاصها تكون عندكم. كندخلوا دابا لواكز بي ذا بيست جيمز زي اي بي، نديروا اوفغير، غنوركوا على الملف، نوركوا على 3 المربعات، نديروا كوبي نسخ، غادي نخرجوا ميموار دو لاباراي، نديروا اندرويد داتا فريت ستورج جيمز دي ال سي 3، ونديروا اللصق. النسبة هي اللصق، نديروا ابليكي ا تو لي فيشي، نورك على ابليكيوها. عطاونا ارشيف ديكومبريسي افيك سوكسي. غادي نشوفوا نتحققوا من اللعبة واش جانا شي دوك المجوهرات واش جاونا. نشوفوا باقين ما كتشوفوا باقي ما جاوش اللعابه والفلوس اللوغو ديال اتلتيك وداد. دابا غادي نخرجوا غادي نمشيو عاوتاني لداونلود كما كتشوفوا، نوريكم على داونلود، نمشيو لديك ووك زي اي بي. هانتوما كما كتشوفوا نوركو على الواك، نديرو لها اوفغير، نوركو على الفيل، نخرجو فيلز هو الفيشي، نديرو لي كوبي، نخرجو. قال خاصنا نديروها 2 المرات، نديرو ميموار دو لاباراي، نمشيو لاندرويد داتا فريت ستورج جيمز، نديرو اللصق هادشي صافي. دابا بلاصي اوكي. كتشوفوا هذا وقيلا في سيماتيلو ارشيف صافي. دابا غادي نعاودو، جانا الارشيف، دابا نعاودو عاوتاني ندخلو لابليكاسيون. حنا موبي غندخلو للداونلود كما كتشوفوا. وهذه كتساعدكم باش تهاكيو. هانتوما غنوريكم على الواك بي زي اي بي، غنديروا لها اوفغير لي فيلز، لا دبيس جيم لا، نحيدوها ونخرجوا نعاودو ندخلو الواك بي زي اي بي كما كتشوفوا. نديرو اوفغير فيلز كوبي، هانتا كنديرو كوبي كما كتشوفوا. غادي نمشيو غادي نديرو الداتا غادي نوركو على الداتا، نمشيو غادي نديرو فيرست ستورج ساوند دي ال سي جيمز 3. دابا غادي نديرو هذيك الدواره الخضراء اللصق. دابا غادي نخرجو وندخلو الابليكاسيون ديالنا،
هنا كما كتشوفوا احنا داخلين اف تي جي هي الشركة. هانتوما كما كتشوفوا في ايفونت نادي الوداد البيضاوي واك اتلتيك وداد. هذه كتسناو تانستالو ولا كديروا كانسل. هانتوما نوريوكم، ها هي 16 مليون عندنا دابا لعابة، جيبور، حداد، نصير، داري، كاع اللعابة تاع الوداد كاينين. هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما نحاول نكتب سميت ديال ما كايناش، نديرو نقلبوا لواحد اللعاب ديال الوداد، نقلبوا نشوفوا في لي دوك لي سميتهم دانيال الفيز الروبيوت. دابا نوريكم كيفية اللعب. بالنسبة للقائد هو تاغناوتي حارس المرمى. كما كتشوفوا دابا هذه اللوندين كلهم عطاوه لينا فيهم لعابة 87 في لا فيتاس، القوة، لا فورس، ديستريبيسيون. دابا هانتوما هي هذه ديال التحكم. البي كديروا بها الباس، الا كتيريو بها ولا كتاكليو بها. هذه تصلح للسونتر سي، وكتقدر تبدل به حتى اللعابة. والبي هي كتصلح باش تاخد الكوفراج، تاخد الكرة بالبي. نحاولوا نحيدوا منه الكرة. هو كنوريكم على بي، كنبقاو غاديين والغرافيك زوين، كنصحكم تانستاليوه، واعر وين بزاف. هانتوما كما كتشوفوا داري نديرو دابا سميتو. وكما كتشوفوا طلعونا الديفيزيون، ديفيزيون 1، حيتاش الواك معروف انها في البروميير ديفيزيون. كما كتشوفوا دابا غادي نحاولوا كنبقاو. ها هي سي سونطرينا، والسي تقدر تبدل بها حتى اللعابه اللي بغيتي تاخذ بهم الكره ولا بغيتي تلعب بهم. هانتوما كما كتشوفوا كتصلح للطاكل ولا سميتو تيريو بها باش تماركيو. كما كتشوفوا هانتوما البي ناخذ ليه الكره، غادي نمشي ونجم. احنا غاديين دابا خاصنا نوركو على لي باش نماركيو. لحسن الحظ ما قدرناش نماركيو. دابا كنديرو لهم باسات. هانتوما غادي نبدلو اللاعب، هو داري. كما كتشوفوا غندير واحد السونتر كبيره، غنمشي غادي نرجع نحاول ناخد منه الكره. هو نحاول ناخد منه الكره. كما كتشوفوا جواع الجرافيك، اي فصل الشتاء، فصل الصيف. هانتوما ماركينا درنا والتحكم ديالو ساهل، الموف ساهل. هانتوما سالينا حنا مالوني في لا بوسيسيون. ما كما تشوفوا الحداد غادي حنا ماركينا درنا وناز ماركا. ما كتشوفوا الجواعر والهاك. بالنسبه للهاك سامبل خاصكم غير تانستاليو زي ارشيفر وتانستاليو واحد الفيشي اللي سميتو الواك زي اي بي. هانتوما غادي ماركاو علينا، غادي نعاودو ماركاو عليهم 3-1.
3-1 دابا. حنا دابا نحاولو نتيريو، حنا تيرينا او سونطرا، نحاول ناخذ منه الكرة. وما تنساوش تابوناو معنا في لاشين ديالنا جاد جيمر باش يوصلكم ديما الجديد. وكما كتشوفوا هما داروا لهم واحد التبديل، كما كتشوفوا دي غادي نحاولوا ناخذوا منه الكرة، نحاولوا ناخذوا منه الكرة. كما كتشوفوا كنوريك ولا البي كتاخد بها الكرة والسي كتسنطري بها تبدل بها اللاعبين. ها نتوما كما شفتوا هنايا